السلام عليكم ورحمة الله. الآن نبدأ بالسيشن 2 من Metabolism Introduction of Metabolism. The blood normally contains a wide range of chemical substances. Some of these are required by the cells of the body, cell nutrients to maintain normal cell functions. Others include waste product produced by cells. Clinicians measure some of these substances as an eye to the diagnosis of metabolic disease and in monitoring patient treatment. الدم الجسم يحتوي على العديد من المواد الكيميائية التي يحتاجها الجسم كغذاء، أيضا للحفاظ على النورمال الوظيفة الطبيعية للخلايا كما ذكرنا سالفا، developing, thinking, exercise, growing للخلايا. هذه تساعد الفيزيشن أو الطبيب على قياسها، يساعده على تشخيص العديد من الأمراض اللي ممكن تحدث داخل جسم الإنسان. Clinically important cell nutrients and waste product. عندنا المواد المهمة داخل جسم الإنسان أو نحتاجها في التغذية أيضا هي الجلوكوز، مثال على الكربوهيدرات، أمينو أسيد، مثال على البروتين، ترايجليسرايد، كوليسترول، فاتي أسيد، لاكتيك أسيد، توتال CO2، وغالبا ما ذكرنا احنا انه يكون على mostly SCO3، يوريا and ammonia. Metabolism. In this process, which divert energy and raw materials from food stuff and use them to support repair, the growing and activity of the tissue of the body. إذا هناك العمليات اللي ممكن تحرر لنا الطاقة من المواد الخام اللي مثل ما السلف قلنا إنه هي الكربوهيدرات، البروتين، الفاتي أسيد، الكربوهيدرات بالجلايكوليسيس، البروتين degradation to amino acid اللي هي بالأخير تعطينا جلوكوز بطريقة الجلوكونيوجينيسيس، تصنيع الجلوكوز بطريقة دينوفا. أيضا الفاتي أسيد بواسطة البيتا أوكسيديشن اللي بالأخير تعطينا الأسيتايل CoA. These figures show the absorptions of foods from GI tract, then to blood، بعدين تروح للبلاد. البلاد يوزعها يا اما للتشيو يا اما للكدني او اللانكس. اللانكس على شكل CO2، الكدني على شكل ويست بالسيرم ويصير اكسكريتد باليورين. لما يروح للتشيو ممكن انه تخزنها او تصنع بها خلايا جديدة او مواد جديدة. interconversions، storage، utilization، synthesis، oxidation. عملية الأكسيديشن راح تحرر الانرجي والويست برودكت اللي هو ممكن يرجع أيضا مرة ثانية للبلد. Cell metabolism. A great deal of metabolic activity goes on. Some things happen in virtually all cells. Other things in only some cells. Reactions organized into distinct but integrated metabolic pathways. إذا ممكن إنه نتعامل مع الميتابوليك، عمليات الميتابوليك يا أما هي عمليات تقسم إلى اثنين، عمليات بنائية anabolic and catabolic. البنائية اللي صنع لنا الجزيئات big molecule from small molecule or precursor. for example تصنيع على سبيل المثال تصنيع الكوليسترول من الأسيتايل CoA، أو تصنيع الترايجليسرايد من الجليسرول عن فاتي أسيد. ممكن إنه بعض الهرمونات تصنع اندوكراين، ممكن تصنع الأورجانيزم يصنع لنا بعض الهرمونات. طبعا كل مثلا T3 T4 يصنع بالثيرويد جلاند، FSH يصنع بالبيتوتري، الأوفرين يصنع لنا التستوستيرون. هاي كلها تصنع من جزيئات صغيرة وتتحول إلى جزيئات فعالة داخل جسم الإنسان.
Metabolic pathways, chemicals involved in pathways, metabolites, lots of different reactions, few reaction type, small number of molecule and central rules. Pathways often localize to particular cell compartment. The pathways are described using metabolic maps, starting points, end point, intermediate connection. إذا كل عمليات اللي ممكن تحدث تفاعلات هي تفاعلات كيميائية تقريبا أغلبها تحدث تعطينا إنه لازم عندنا ستارتنج بوينت، مثلا دخل الجلوكوز داخل الخلية، بدأ بإضافة الفوسفات وانتهى الإند بوينت مالته هي تحويله إلى الأسيتايل كو أي اللي يدخل تي سي أي سايكل. الانترميديت هناك مركبات وسطية مثل هذا الجلايكوليسيس، دايهيدروكسي أسيتون، جليسرالدهايد، بايروفيت، فوسفينول بايروفيت، وكلها مركبات وسطية داخل الجلايكوليسيس والكونكشنز اللي ممكن تكون في هذه التفاعلات. breaking things and making things. الكاتابوليزم قلنا هي عمليات الهدم pathways break down larger molecules into smaller. عندنا الجلايكوجين يصير بحالة السارفيشن راح يتحول إلى الجلوكوز، الجلوكوز تنضاف له مجموعات الفوسفات، راح يصير له degradation by glycolysis يتحول الأسيتايل كو أي من 6 ذرات كربون إلى 2 أو 2 ذرات كربون 2 يتحول. الأوكسيديتيف ريليز هيدروجين reducing power و release energy، أيضا ممكن إنه ال NADH يعني ياخذ الهيدروجين حررناها وينطينا الطاقة. الانابوليك pathways هنا building up large molecules from small ones. أعطينا مثال إنه الكوليسترول يصنع من الأسيتايل كو أي. reductive use هيدروجين يستخدم الهيدروجين طبعا اللي أخذناها، خذ ال NADPH أو NADH أو FADH2 راح ينطيها بعمليات البنائية. use energy relies from catabolism يستخدم أيضا للطاقة. الأوفرفيو nutrients building block molecules cell component organic precursor تعتبر من organic precursor. هنا الأكسجين ممكن شو يعطينا الجلايكوليسيس أو بيتا أوكسيديشن للفاتي أسيد، وجود الأكسجين راح يعطينا CO2 زائد H2O. هاي راح تكون intermediate مركبات وسطية هنا reducing power، أيضا راح تعطينا الانرجي هنا بالريسبيراتوري الكترون ترانسبورت تشين راح تعطينا الانرجي تتحرك الانرجي، وإذا الانرجي راح تعطيني الاكتيفيتي. simple metabolic map عندنا ماب كل الفودز اللي ممكن ياخذها الشخص، اللي هي الامينو اسيد من جايتني من البروتين، الجلوكوز جاي من الكربوهيدرات، فاتي اسيد من الليبيد، والكحول اللي هم بعضهم يستهلكون الكحول. الامينو اسيد من تدخل الجسم راح تتحول الى كيتو اسيد وال NH3. ال NH3 طبعا هنا يا اما بالديامينيشن او بالترانسامينيشن او بالاكسيديشن راح تتحول الكيتو اسيد وتعطينا ال NH3. ال NH3 كما سلفنا سابقا انه تتحول لليوريا، واليوريا يصير اكسكريشن باليورين. الجلوكوز راح يعطيني البايروفيت راح يعطيني الاسيتايل كو اي بحالة وجود الاكسجين راح يتحول الاسيتايل كو اي، او when deficiency in oxygen لما يكون هناك نقص بالاكسجين راح يعطيني اللاكتيك اسيد، وين هذا يكون هذا بالهيفي اكسرسايز بالمصل. الفاتي اسيد بالبيتا اوكسيديشن قلنا راح تعطيني الاسيتايل كو اي اللي هو ممكن يعطيني CO2 ايضا، والكحول اللي هو يعطيني مباشرة الاسيتايل كو اي ويعطيني ال CO. Catabolic reaction are oxidative release energy. إذا عملية التحطيم أو الكاتابوليك راح هو يصير عندنا الأكسيديشن للمواد، مثلا الكربوهيدرات الجلوكوز بعملية الجلايكوليسيس راح يتحول إلى CO2 زائدا H2O زائدا ATP اللي هي تحرير الطاقة. بالنسبة للليبيد بالبيتا أوكسيديشن راح يعطيني الأسيتايل كو أي ويعطيني بالأخير CO2 H2O وال ATP.
biological oxidation biological oxidation reaction أو biological oxidation oxidative reactions contain three steps اللي هو oxidation is removal of electrons in biological reaction removal of hydrogen after remove to hydrogen. هذه التفاعلات تحت مسمى oxidative أو oxidation reactions. reduction oxidation reactions اللي هي الهيدروجين atoms reacts immediately with something else. يعني هنا تفاعلات الأكسدة والاختزال هي إعطاء عندنا بالكيمياء هي إعطاء الإلكترون وفقدانه. أكو دونر وأكو اكسبتر للهيدروجين أيون اللي هنا يمثل لي إلكترون واحد اللي ممكن ينفقد أو يكتسب. الكاريرز مثل ما احنا حكينا إنه قلنا إنه ال NADPH ال NAD وال FADH2 اللي هي هاي الكارير الهيدروجين اللي ممكن تروح للإلكترون ترانسبورت تشين وتحرر الطاقة المخزونة فيه. Major hydrogen carrier molecules oxidized form nicotinic amide adenine dinucleotide NADP plus NAD plus nicotine amide adenine dinucleotide phosphate يكون NADPH plus flavin adenine dinucleotide اللي هي هذه FAD plus واللي هذه شنو هاي تعتبر من الفيتامينز اللي هي وين شنو قلنا من جماعة البي كومبلكس. الهيدروجين molecules complex molecules contain components from vitamin B vitamins converted to reduced form by adding two hydrogen والإلكترون. الهيدروجين dissociated into solution راح يكون موجود بالsolution. إذا هناك complexes molecule اللي هي عبارة عن فيتامين B when converted to reduce form by adding two hydrogen atom. Total of oxidized and reducing form in cell constant. هنا عمليات الأكسدة والاختزال في الخلية راح تكون عمليات constant ثابتة للحفاظ على الهوموستاسيس قلنا داخل البيولوجيكال سيستم. الباثويز which converted oxidized to reducing from must be matched by other pathways converting reducing to oxidized form. إذا هنا ليس له معزل عن العمليات الإضافية الأخرى. إذا هي تكون مترابطة مع بعضها البعض. Okay. Otherwise reactions will stop. هنا التفاعلات شبيهة حاليا راح توقف إذا ماكو integrated لعمليات oxidation and reduction in biological system. For example, هنا الموليكول A2H carrier for what hydrogen. ال NAD plus reducing form راح ياخذ الهيدروجين ويتحول إلى ال NADH زائد ال H plus. المفروض هذا glycolysis. ال X أيضا راح ياخذ شنو؟ راح ياخذ الهيدروجين ويتحول إلى H2X مع الماء راح يعطيني العفو وجود هيدروجين بوجود الأكسجين راح يتحول إلى H2O مثل ما سلفنا سابقا. Catabolic reactions are oxidative release energy تحرير طاقة. هسه حكينا على عمليات الأكسدة هسه شلون نحرر الطاقة. Exogonic reactions release energy cannot all be used by the cell. Some lost by decrease in entropy. Rest available to do work, free energy or Gibbs free energy, delta G. When energy is released, delta G is negative. إذا هنا عندنا عمليات أيضية تحدث داخل جسم الإنسان تعتمد على دلتا جي التفاعلات. عندما تكون مشعة يعني تنطي تحرير طاقة تعطينا نيجاتيف
وهذا ممكن يكون فري. الانرجي راح تكون نيجاتيف. عندما يكون بوزيتيف إذا هي تحتاج إلى طاقة. تتحرر طاقة ممكن إنه تكون reversible يعني، واللي تحتاج إلى طاقة ممكن تكون irreversible. Coupling. Metabolism is all about coupling the energy released by exergonic reactions to that needed for endergonic reactions. Need an intermediate process. مثلا the ADPH adenine diphosphate divided to or ratio between ADP على ATP cycle. Adenosine triphosphate. الأدينوسين رايبوز فوسفيت يكون مرتبط، يعني 3 ذرات أو 3 جزيئات فوسفيت مرتبطة بالأدينين رايبوز. الفوسفيت bond highly energy of hydrolysis. عندما تتحرر عندنا الارتباط بين الفوسفيت مجموعة فوسفيت تكون تحتوي على كمية من الطاقة العالية. عندما يصير لها كليفج راح تتحرر طاقة جدا عالية اللي احنا وين نحتاجها بالاكتيفيتي. لذلك ال ATP يكون more يعني more energy source. Can give up lots of energy to drive other reactions. إذا ال ATP نستخدمه علما لإعطاء الطاقة لتفاعلات ثانية لكي تستمر. هاي عملية الهيدروليسيس اللي هو ايش عندي أنا بالبداية. عندي ATP زائد H2O راح يعطيني أدينين دايفوسفيت زائد HPO4 زائد هيدروجين. Standard free energy change under standard conditions. في حالات الستاندرد condition temperature 25 pressure 101 kilopascal pH 7 concentration of reactant and product is equal to 1 millimole per liter. إذا هذا يكون عمليات الستاندرد. الستاندرد free energy change delta G condition initial not standard. داخل الخلية نحن نعرف إنه ماكو درجة حرارة قد 25، يعني قد عندنا 37 ونص. ممكن البي اتش يتغير أيضا، يعني 7.4 ممكن يتغير. لذلك احنا داخل الخلية ما عندنا ظروف قياسية للتفاعلات والنواتج. دلتا جي for ATP to ADP hydrolysis عندما يتحول ال ATP لل ADP هنا هذا السامبل راح يكون سالب دلتا جي سالب 31 كيلو جول. عندما يتحول ال ADP بما أنه سالبة إذا ممكن أنه تحدث تلقائيا ال ADP زائد H2O راح يعطيني أو أيضا يستمر التحلل هنا ال ADP زائد H2O راح يعطيني أدينين مونوفوسفيت زائد organic phosphate. This energy can drive endergonic reactions. فيها endergonic reactions. Phosphorylated compounds، يعني شلون نضيف مجموعة الفوسفات للمركبات. Many phosphorylated compounds have high energies of hydrolysis. Large energies of hydrolysis. Large negative delta G. يكون عندنا delta G سالبة جدا عالية. Can form روكي اللي هي كالآتي. فوسفوينول بايروفيت هذا بالجلايكوليسيس طبعا الانترميديت مركب وسطي بالجلايكوليسيس راح يعطيني ماينس 62 كيلو جول بير مول. كرياتين كاينيز راح يعطيني دلتا جي ماينس 43 كيلو جول. ATP راح يعطيني ماينس 31 كيلو جول إذا يتحول لل ADP. Balancing Catabolism and Anabolism، يعني هنا عملية التوازن بين
بين العمليات البنائية وعمليات الهدم داخل جسم الإنسان. Catabolic pathways increase intracellular concentration of عمليات الهدم راح يزيد لي reduced H carrier اللي هو ال NADPH راح يزيد تركيزه طبعا. الفوسفوريليتد هاي انرجي والاي تي بي هاي ايضا عمليات الهدم. العمليات البناء راح تكون بالعكس. Anabolic pathways increase intracellular concentration of oxidized hydrogen carriers اللي هو NADH و hydrolyzed high energy carriers ال ADP. Oxidative phosphorylations reducing power can be converted to high energy bonds in ATP by oxidative phosphorylation. Protons transferred to oxygen قلنا بالإلكترون transport chain. Energy to ATP occurs in mitochondria. هاي كلها تحدث وين بالميتوكوندريا. ليش قلنا؟ لأن هي بيوت الطاقة لأن الأكسجين يكون متوفر به. Energy signals شلون هسه عندنا الإشارات الطاقة. Cell must response to low energy signals. Increase oxidized hydrogen carriers. شو يسوي في الحالة إذا صار عندنا انخفاض بالطاقة؟ راح يزيد لنا تحول ل NADPH أو ال NADH أو ال FADH2 إلى الأوكسيدايز فورم اللي هو يكون NADH plus NADPH+. Increase hydrolyzed energy carriers. حوامل الطاقة أيضا ممكن إنه ال ATP راح يتحول ل ATP ويتحرر من الإنرجي. Biochemical Catabolic زيادة الحملات الهدم إلى glycolysis أو beta oxidation للليبيد. and vice versa for high energy signals. عندما يكون والعكس بالعكس عندما يكون هنا شنو هي عندي ارتفاع بالحرارة أو ال ATP بالطاقة increase reduce hydrogen carriers and increase phosphorylated energy carriers. Energy stores in cells. شلون تخزن الطاقة في الخلية. Some cells types need to increase metabolic activity very quickly. مثل muscle بالexercise نحتاج طاقة. Need reverse of high energy stores can be called on immediately. Use creatine phosphate. إذا أول مادة اللي تحرر لنا الطاقة داخل الجسم عند الاكسرسايز خلال 5 ثواني حسب المصادر انه الكرياتينين كاينيز اللي هو يكون مجموعة فوسفات مضافة للكرياتين تتحرر بفعل انزيم الكرياتينين كاينيز CPK. كرياتينين فوسفات كرياتين زائد ATP راح يعطيني كرياتين فوسفات زائد ATP catalyzed by creatine kinase انزيم الكرياتين كاينيز. هذا الانزيم هو ماركر للMI myocardial infarction. لما تكون الذبحة تحدث راح نبدي الدكتورز send patient to estimated the creatine kinase. When ATP palatable reactions goes forward, if the ATP concentration falls suddenly, reaction reverses provided short-term boost to ATP. إذا لما يكون عندنا انخفاض بال ATP راح يبدي عندنا الكرياتين كاينيز ويبدي يحرر من ال ATP. هنا عندي زيادة شنو بال ATP يتحول كرياتينين إلى كرياتين فوسفات. خزنت الطاقة بالكرياتين. عندما أنا أحتاج الطاقة راح يكون الريفرس رياكشنز. إذا هو الكرياتين فوسفات راح يتفاعل مع ال ATP يعطيني ال ATP اللي أنا أحتاج. Creatine kinase in different forms and different muscles. طبعا هنا عندنا أكثر من sub unit إلى أو ايزومر. Creatine sub units in molecule. One specific to heart muscle. بعضها يكون ذو خصوصية إلى الهارت muscle ولذلك نستخدمها بالMI diagnosis. Released from cells if they are damaged. هو يتحرر من الخلايا لأنه هو داخل الخلايا. And myocardial infarction, heart attack, appears in the blood after a few hours.
يكون سريع بعد ساعات جدا قليلة من الإصابة ممكن إنه يزداد تركيزه في البلاد، وبالتالي سهل القياس في أو يسهل عملية الدايجنوستس تشخيص الأمراض. كرياتينين break down product of creatine راح يتحول الكرياتينين produced at very constant rate راح يكون بسرعة ثابتة unless muscles is wasting excreted via kidney، ويكون عملية طرح عن طريق الرينال، لذلك هو ماركر هنا للرينال فانكشن تيست، عمليات وظائف الكلى راح نقيس الكرياتينين هو ينتج بعملية كونستانت ثابتة. Urine concentration, a marker of urine dilutions, can be used to estimate true urinary loss of many substances, example hormones and pregnancy. Clinical importance of creatinine phosphate amount in body determined by the muscle mass. Thank you for listening to these lectures.